كوكو البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه. تحيه لكم فين ما كنتو. كنقول لكم تكونوا تنتمنى انكم تكونوا كدوزوا اوقات زوينه ان شاء الله، وما بقى قد ما فات ولا نشوف على حسب لا فيديو انايا مسجلاها في هذا، نقولوا في لافي ديال ديكونفينمون. دونك الحمد لله ربي فرج علينا. مي حنايا في مراكش باقي اللي محسوبين على المنطقه جوج. فالمنطقه جوج باقي ما يعني ما خداوش يعني لو ديكونفينمون كوم يلفو، لان باقيين عندنا شي تسجيل شي حالات وارتفاع في الحالات الاصابه بمدينه مراكش. الناس اللي تحرروا تنقول لهم الحمد لله على سلامتكم والحمد لله على سلامتنا كاملين، لان صراحه الله دازت علينا هذه 3 موا. نتمنى انها تكون عبره لشي ناس. وحنايا ك يعني كمواطنون، كشحال من حاجه، كناس او لا كانسان. ما كان ما كناش كنحسوا بالنعمه ديال الحريه. فالحريه راها نعمه من نعم الله اللي تينعم علينا. شوفوا، الا بغينا نمشيو للمرجان كيدخلوا واحد العدد وكيبقى العدد على برا. شوفوا الحريه اللي كنا كنمارسوها، وكنمارسوها بواحد الشكل اللي هو عشوائي، لان حتى الحريه كتبغي نظام. الحياه كلها كتبغي نظام. الا بغيتي تكون ناجح في حياتك خاصك تكون منظم، ويكون عندك دي بروغرام ديالك، ماشي غير اجي ودير الحاجه، ولا اجي ودخل. حنا كنقولوا في مراكش ادخلوها بصباطكم بالدارجه. لا، هذه ما كتكونش البنات، لان الحياه كي قلت لكم هي نظام، والنظام كينجح الحياه وكينجح الانسان. حاجه اخرى، النظافه. ربي وصلنا على النظافه، والنظافه من الايمان. يعني الناس اللي كيستهتروا بالنظافه الشخصيه ديالهم، او النظافه يعني عامه، حتى ديال الدار ولا ديال هذا، فهذه مساله خايبه. كنتمنى تراجعوا نفوسكم. ولينا كندخلوا كنظفوا يدينا، كنعقموا يدينا، يعني ولينا شحال من حاجه كنديروها وحنا ما كناش تنديروها متعودين ان نديروها. دونك هادشي علاش قلت لكم هاد لو كونفينمون وهاد الحجر الصحي، اولا هاد الوباء وهاد البلاء وهاد الفيروس اللي داز علينا في هاد 3 شهور تكون عبره لينا. يعني نخرجوا بواحد النتيجه اللي هي ايجابيه، نخرجوا بتفكير جديد، نخرجوا بنظام جديد، نخرجوا بحياه جديده، نمارسوا الحياه بشكل منتظم ومنظم. فهادو هما المسائل اللي كنتمنى ان المغاربه، انا كمغربيه كنخاطب المغربيات والمغاربه بصفه عامه. دونك نمشيو ندخلوا في صلب الموضوع. اليوم غنبارطاجي معكم هذا. واحد البنت طلباتني قالت لي عافاك بغيت كيفاش ندير ماكياج ديال العمل، اللي هو يعني العمل تيكون بشكل يومي. دونك سي ان ماكياج كوتيديان اللي نديروه بشكل يومي. وكيف ما كنعرفوا الخدمه ما كتبغيناش ندقلوا في الماكياج ونضروا البشره ديالنا، فيو كو حنايا on travaille toute la journée ou 8 heures par jour. C'est pas facile de travailler 8 heures par jour. علاش البشره ملي كنعطيوها لو فون دو تان chaque jour او نقولوا 5 sur 7، دونك 5 جور ولا 6 جور راه كنخرجوا على البشره ديالنا. دو بريفيرونس البنات اللي واجب عليهم يديروا الماكياج، او لا كيف ما انايا ملي كنكون خدامه بشكل يومي فانا ما كنستعملش لو فون دو تان. يعني جو فو كونساي باش انكم نتبعدوا على لو فون دو تان. و كي قلت لكم الفون دو تان كيضر البشره. دونك انا شنو اللي كنستعمل؟ جوتيليز توجور البيبي كريم. البيبي كريم زوينه لان فيها ليدغاتاسيون، وفيها الاس بي اف، وفيها شحال من حاجه. دونك هادو كيلكو
موديل ديال لي بيبي كريم اللي بغيتو تستعملوا، يعني من الغالي حتى للرخيص وانتوما غاديين. وانايا كنصحكم بنيفيا اولا غارنيي، هادو زوينين بزاف بزاف. الوغ لالا بغيتي تخدمي كتخدمي شاك جور، بغيتي ان ماكياج اللي هو سوفت و شي يقول ليه وزوين، ف يعني جو تو كونساي انك ديري لي بيبي كريم. بالنسبه لهذا لو فون دو تان كنستعملو، انا قلت لكم في لي غران زيفينمون فقط، يعني في العرس، ان ايفينمون الخدمه كبير، شي حفله انيفرسير، بارفوا الاعياد، ولكن الاعياد على حسب. العيد الكبير ما بقى لينا فون دو تان على خاطر غير العيد الصغير. دونك غنبدا معكم، انا ما كنبينش وجهي وانما غنمشي معكم ايتاب باغ ايتاب. لا بروميير شوز، خارجين الزنقه، عرفتوا شنو هذا؟ هذا سي ان اكران سولير. هذا البنات راه ضروري، واخا تكوني جالسه في دارك طبقي ليكران. دونك شنو غادي ندير؟ هذا عندي اكتينيكا زوين، كانت خرجاتو ليا ديرماتولوج، هي اللي خرجاتو ليا. هذا كنت خديته ب 300 درهم. دونك جابليك l'écran sur mon visage. انا غندير معاكم لي زيتاب كامله، وغنخلي لكم صوره في الانستغرام، ماشي ديال وجهي، غير ديال لي برودوي ديال اللي استعملت. نصور لكم داكشي اللي استعملت في ان ماكياج اللي هو خفيف ديال العمل. الوغ كي قلت لكم حنايا دابا غنديروا مكياج اللي هو خفيف، الوغ ما كنحتاجوش بزاف ديال لي برودوي. دونك بالنسبه لا باليت جبت هذه ديال ماك، عندي فيها دي كولور اللي هما فاتحين، كوم فو فوايي، شفتوا دي كولور اللي هما فاتحين. المهم منين طبقت ليكران سولير غادي ندير البيبي كريم اولا السيسي كريم. بغيت ننصحكم واحد النصيحه بالنسبه السيسي كريم، سي بور لا بو سيش، فو ميو انكم اللي عنده لا بو سيش يستعمل السيسي كريم، اللي عنده لابو ميكس او لا غراس يستعمل البيبي كريم. الوغ يونا بوكو، استعملوا اللي بغيتو. انا جو يوتيليزي هذا سيسي كريم ديال فلورما. غنمشي معكم غير بالماكياج اللي هو ساهل ورخيص. غادي نطبق فراسكم البنات، راه ما كاين ما احسن من اليدين. والله باش هذا ديروا الماكياج ديالكم غير اليد، دوك البونجات وداكشي اللي كنتو غتستعملوا الكونتورينغ وداكشي. توجور سون اوبليي لو كو، باش ما يبقاش لكم هذاك الفراغ. واخا ديري ماكياج اللي هو خفيف ما تنسايش العنق ديالك، لان حتى هو، سمحوا لي بنات على الاضاءه حيت انا ما كايناش في داري، كاينه في الدار عند ماما، والاضاءه عندها شويه ناقصه في البيت، وما جبتش معايا الفيوز ديالي رينغ لايت ما جبتوش ياك. دونك درت السيسي كريم، سي كوم ان فون دو تان، حيت لانه هو سي اون كريم d'hydratation qui hydrate la peau, et plus de ça شي يقول ليه فيها تانتي، سي اون كريم تانتي. غادي نشد ان بانسو، انا خديت هذا من مينيسو، غزال زوين البنات، الا بغيتو تاخذوه شي 40 درهم الا باقي عاقله. دونك غادي نطبق لي كولور اللي هما فاتحين جدا، فيكو انا لابسه هذه. المهم لا شوميز ديالي هذه راها من زاغا، كنت خديتها، كنت بارطاجيتها معكم، فيها هاد لي موتيف ديال السيربون، فكنت بارطاجيتها معكم. هذه من زاغا، التيسو ديالها زوين بحال الساتان مي
ساتان اللي ماشي داك اللي كيزلق بزاف، فهمت؟ واقف شي شويه، غادي فيها شويه د الماغون. دونك غادي ندير هذا هو اللي غندير. ناخذ المرايه، هذه ما فيهاش المرايه، غناخذ المرايه ديال كيكو. دونك غنطبق هذا الماغون، غادي ندير كولور وحده. كي قلنا حنا سي ان ماكياج ديال الخدمه، ما خصوش يكون ثقيل باش حتى الوجه يبقى كيتنفس النهار كامل، ما نخنقوش وجهنا البنات عافاكم. عطيو لوجهكم شويه ديال الراحه، لان انا ما كتبش عليكم، انا راه ما كنديرش المكياج بزاف، واصلا حتى راجلي ما كيعجبوش المكياج، كيعجبو نكون زعما ناتوريل. وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي، ها هي هادي خفيفه جدا جدا، وصافي. غادي نستومبي هادشي اللي درت، غنستومبيه. غناخذ اون اوتر بروس ولا ان اوتر بانسو، ماشي بروس، بانسو. هذا غناخذ هذا زوين حتى هو باش غادي نستومبي. استومبي هي البنات غادي ندمج. كملنا من عينينا، راه سي ان ماكياج زعما كي نو برون با دو طون. غير واحد 10 دقائق الا كنتي ثقيله في الماكياج ديالك. غناخذ المشطه ديال الحجبان، ما غاديش نتخاسي حجباني. والله البنات بغيت ننصحكم واحد النصيحه، يعني اللي في المقدور ديالها انها دير الميكرو بليدينغ ديرو. والله يا البنات حتى راه كيهني، انا درتو دابا والله الا عامين هادي باش درتو، عرفتي راه كيهني بزاف. كي قلت لكم انا دابا دايره الميكرو بليدينغ، دونك ماشي ولا بدا ندير نرسم حجباني، مي عندي غير واحد الفراغ شي شويه، غادي نعمرو شي شويه. ما جبتش، نشوف واش جبت معايا. دونك غنعمرو بهذا. هذا كيبان ليا ديال لونكوم، عندي هذا ديال لونكوم زوين، فيه واحد هانتوما شوف شتو كي داير، خفيف وناتوريل، تيعجبني بزاف. لونكوم فيها حتى هي شي حويجات اللي هما زوينين. دونك كندير غير كنعمر غير هاد الوسط ديال الحجباني، كندير ليفي ديال شعره صافي، ما كنكثرش. اي جو ليس مي سورسيل هاكا ناتوريل. كي قلت لكم الا كنتو بغيتو ان ماكياج اللي هو سامبل وعادي، راه ما كتحتاجوش داك اللي كيحدد الحجبان. دوزو زعما ديك لا كريم هكاك البيضه بزاف على لتحت باش كتراسيو حجبانكم، زعما فوزيت با اوبليجي باش دوزوه. صافي كنكمل كنسدو. هذا ما عقلتش البنات بشحال خديتو، ما نكذبش عليكم. لونكوم هي مارك شويه غاليه، مي ما والله ما عقلت. شنو غادي نرجع نمشط حجباني بالمشيطه. كي تنقولوا المشيطه كتدمج لكم، ما كيبقاش كيبان القلم على الحاجب، كديروا شي فشي. وسكي طوندونس البنات هو الحجبان يبقاو هكاك واخا داك الزغب من التحت. بالنسبه للبنات اللي هما مقبلات على العمل وعلى هاد الحياه وعلى هذا، كبرتوا البنات ما تحيدوش حجبانكم. راه دابا طوندونس ان الحجبان ما يكونوش مصاوبين، يكونوا زعما ناتوريل. هانتوما رجعوا لديك اللي كانت ممثله مع نهال،
متلا مع كمال نهاد. شوفوا حجبانها كي دايرين ما كتصاوبهمش. دونك زعما قلت لكم سكي طوندونس هي هاد القضيه هادي، ماشي الحجبان رقاق، هما الحجبان غلاظ هو اللي طوندونس دابا. كملت من حجباني، كملت من عينيا، كملت من كل شيء. غادي ندير ماسكارا. الماسكارا اللي عجبتني وجاتني حسن من ديور وحسن من شانيل وحسن من نيكس وحسن من كل شيء هي هذه ديال اوريفلام دوان. هادي البنات شوفوا كيفاش دايره، واعره بزاف. عرفتي كدير لكم شفره شفره وكتعطي ان فوليوم بحال دايره الشفار. فانا هي اللي غادي نطبق. بالنسبه لي كتكحل عينيها ممكن تكحلهم، انا كنكحل عينيا الكحل كيجيني. بالنسبه اللي ما كتكحلش عينيها ممكن لها دير واحد الخطيط اللي هو خفيف من الفوق. ما ديريش كبير، ما ديريه خفيف ما كيبانش. كي قلت لكم فحنايا ديما نبقاو في الحاجه اللي هي خفيفه وناتوريل. فيو كو انا كنكحل عينيا فانا غادي نكحل عينيا، غنكحلهم بالقلم ديال ماك ولا اللي كان. انا عندي بلوزيور كرايون، المهم اللي كان الكرايون اللي كان ماشي مشكل. ف كيبقى لكم الاختيار. هانتوما شوفوا شحال من ماسكارا، ولكن ما كنستعملهمش. هذيك الماسكارا هي اللي كتعجبني. عندي وحده اخرى ديال مايبيلين، عندي وحده اخرى ديال بورجوا، هذه حتى هي زوينه. بالنسبه للكرايون غنشوف هذا ديال يان اندوان هو اللي غادي ندير. غندير غير شويه حيت ديجا عينيا مكحلين. غنكحل نضربها بواحد التكحيله نتوما مالي الخير من داك الشرفيح صافي، حيت انا ديجا عينيا كانوا مكحلين. ابري غندوزو للبودغ. لا بودغ اللي غادي نستعمل، المهم عندي بلوزيور بودغ. عندي اللي جبت معايا من الرباط بطبيعه الحال، جبت معايا هذه ديال ديور، جبت معايا هذه ديال كيكو، جبت معايا هذه ديال ماك، عندي واحده اخرى ديال ماك و واحده اخرى ديال ايف روشي. المهم الماكياج ديال ايف روشي راه واعر البنات. المهم انايا غادي نستعمل ديال ديور. غنجبدو هذا البانسو هذا هو باش غادي نطبق الماكياج ديالي، لا بودغ ديالي. فكي قلت لكم ماكياج اللي هو ساهل جدا، ما كياخذش منك وقت. دابا علاش خدينا حنا الوقت حيت كنهضروا. ما الا كنتي زربانه. وديما شوفوا البنات لا تروس سون اوبليي توجور هاد لو كو باش زعما بوغ افوار زعما شي يقولوا ليها بوغ افوار يا ربي مشات ليا من بالي. بوغ نو با افوار الفرق ما بين الوجه اي لو كو وصافي. والا بغيتو المكياج يكون ناجح لكم كنصحكم بهذا الله يا ربي تفكرنا في الشهاده مشات ليا الهضره وحق الله العظيم. الا بغيتو المكياج يكون ناجح لكم ديما غسلوا وجهكم وديروا ان بتي غوماج افون دابليكي لو مكياج ديالكم باش ما يبانوش لكم دوك القشيرات في الوجه. داكشي علاش قلت لكم ديروا ان بتي غوماج وقاي بالقهوه وساني اولا سنيده ولا اللي كان. هاد المرايه جاتني حسن. غادي ندير هذا ديال كنت خديته من يان اندوان، هذا فاراجو. وعاوتاني سكي طوندونس هو لو فاراجو لا كولور بيش. الغوز ماشي طوندونس هاد العام. وفي العكوره سكي طوندونس هو دابا ملي كنكونوا في الخدمه راه ما كنديروا لا كونتورين لا والو باش نكونوا فاهمين. الا بغينا غنديروا اون بوتيت توش ديال الهايلايتر صافي. شويه ماشي بزاف، غير نعطيو لهذيك داك الجانب المضيء لوجهنا. كنديرهم في هاد لي بوميت باش يبان الوجه. اوسي فوق فين كان فوق العكر ديك المسافه ما بين المنخار النيف ديالنا والفم كاينه فين كنديروا التراساج كنديروا
هكا كدوزو بحال هكا وفي داك القنيت ديال لو ني ديالنا. قلت لكم تحت، ماشي تحت العين، فوق الحنك ديالنا فين كنديروا الفراجو. دونك اون بريسك فيني. شنو بقى ليا بالنسبه للعكوره؟ كي قلت لكم البنات كي طوندونس هذا العام هو الكلوس. رجعنا ليامات الليسي وليامات الكوليج كنهزوا الكلوس في الطابليه. انا صراحه ما كنتش كندير هادشي لان ماما انايا كانت واقفه ليا عظم المكياج ممنوع. انا عينيا ما كحلتهم حتى فاش وصلت المعهد، حيت انا قريت المعهد ديال الصحافه. توصلت للمعهد عاد باش كحلت عينيا حجباني. واخا كنت كانت عندي الخطبه وتابعني ماما حتى لباب الدار قالت لي حجبانك ما تصاوبيهمش. الوغ درت الخطبه انايا بقيت شحال عاد باش درت العرس، حتى العرسي عاد صوبت حجباني. دونك عندي يا اما ديروا هذا عكر نيود بحال هذا، عندي هذا ديال ماك، عندي هذا ديال دوتشي غابانا. هذا كانت عطاتو ليا من تلوستي باقي جديد، مشى ليا الصوت. هذا نيود بزاف. هذا كيبغي الا كنتي مشارجي عينيك ما ديريش العكر. دونك غندير هذا ديال ماك، غادي ندير فوق منه ما درناش لونتي ساغن. بالنسبه لي عندها لا ساغن ديرو ماشي مشكل، اللي ما عندهاش لا ساغن ما ديروش. كي قلت لكم وقلت لكم اللي خارج هذا العام هو الكلوس هو اللي خارج. فانا غندير واحد واخا غير داك الميه تا هو زوين هو اللي خارج. ما بقاوش العكورامات هذا العام في الصيف، اللي خارج قلت لكم هو الكلوس. فكيجي داك لو كوتي بريون وصافي. هذا هو نتمنى انكم تبعتوا معايا لي زيتاب ورتبتوهم في ريوسكم وتخيلتوا وجهي كيفاش كنديرهم. دونك هادو هما الحوايج اللي غادي تحتاجوا الى عندكم ان ماكياج اللي هو ديال العمل. فهادو هما اللي غتستعملوا لا اكثر ولا اقل. دونك نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم، ونتمنى انني قربتكم شيئا ما من الصوره ومن الماكياج اللي نتوما باغينو وطالبينو. شحال من بنت قالت لي بغات ماكياج ديال الخدمه، فهاد الشيء هو اللي تستعمليه، ما تزيدي عليه ما تنقصي عليه. وانتي بغيتي تنقصي ما بغيتيش تنقصي شغلك هذاك يعني ماشي مشكل. كي قلت لكم غير بعدوا على لو فون دو تان، راه ما عندكم ما ديروا به شاك جو غينوض لكم الحبوب كيسد لكم المسام و كيخرج على البشره. باش كاينه البنت اللي شابه وعويطقه ويلا ورده مفتحه وكتهلك وجهها بداك الفون دو تان والماكياج وهذا. وحاجه وحده بغيت ننصحكم، في عوض باش تشري هادي وهادي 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 رخيصه، جمعي دوك الفلوس كاملين وشري حاجه وحده اللي هي ماركه اوريجينال وزوينه وما تخرجلكش على وجهك. هذه نصيحه فهمتي. تيقول لك اش يقول لك السقرام كيتعشى جوج مرات، يعني فاش تعشي جوج مرات تعشي مره واحده بحاجه زوينه والصلاه على النبي. يلا البنات نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم ونكون تنعجبكم، وراني كنفذ يعني تيقولوا اوامركم طاعه، فتنفذ الاوامر ديالكم. ماشي هما اوامر مي اقتراحات دي بروبوزيسيون اللي هما في المتناول ديالي ويمكن لي نديرهم. يعني اي بروبوزيسيون درتوها عطيتوها ليا وفي المتناول ديالي انني نديرها، مرحبا على عيني وعلى راسي. وكنقول لكم راني كنبغيكم بزاف. شكرا على تشجيعاتكم، شكرا على لي كومونتير اللي كيوصلوني. فكتفوت غير يومين وما كتشوفونيش حطيت مسكينه خديجه واحد المتتبعه وفيه. خديجه كتشوفني يومين ما حطيتش فيديو، فهي كتسول فيا. شكرا خديجه وكنوجه لك تحيه. وباقي ان شاء الله غنتلاقى انا وياك هنا في مراكش لان كنت باغا نتلاقى انا وياها. وشكرا لكاع البنات اللي كيسولوا عليا واللي كيصيفطوا لي دي ميساج زوينين، غنبارطاجيهم معكم ان شاء الله في شي فيديو. غندير كابتور ديكرون بارطاجي معكم كاع لي ميساج اللي كيوصلوني زوينين من الناس الزوينين. يلا تهلاو في رزقكم والسلام عليكم.